السلام الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير. عارف راسي قبرت عليكم، مابقيتش لكم شي فيديو في ال page فيسبوك ديالي. ان شاء الله اليوم غنمشيو لواحد البلاصة زوينة اللي جميع ال touristes اللي كيجيو نابولي ضروري ما كيمشيو ليها، واللي هي بومبي. المهم بالنسبة لبومبي راه عندها واحد القصة اللي غريبة بالنسبة للناس اللي كانوا ساكنين فيها. راه كان معروف عليهم الزينة والفاحشه بزاف، داكشي علاش الله سلط عليهم واحد البركان اللي انفجر تقريبا ما تشوفي كاع السكان ديال هذيك البلاصة. وحاليا غتشوفوا في الفيديو بلي الاثار ديال شي ناس باقيين مطراسين. ان شاء الله نوصلوا لبومبي غنصور لكم كلشي، واش تقدروا تبحثوا عليها في جوجل وغتسمعوا القصة ديالها كاملة. هانتوما خوتي باش تعرفوا هاد البلاصة راه كاملة touriste، شحال ديال البشر، كلشي براني، راه ما كاينش هنا شي واحد طالياني. هانتوما الدراري خلصنا 18 اورو باش ندخلوا لهاد البلاصة، 18 اورو باش ندخلوا لهاد البلاصة. نشوف كيديروا واش هاد 18 اورو ولا لا. شوف شحال ديال البشر جاي، نشوف واش غتستاهل 18 اورو ولا لا الدراري. يا خوتي الشتا كي دايرة، محافظين على التقاليد ديالهم والاثار ديالهم. شوف تبارك الله شحال ديال ال touristes، راه بزاف ال touristes. الساعة خوتي الساعة 18 اورو تقريبا اللي هي 200 درهم مغربية. عرفتي لاحظت واحد الحاجة هنا، كلشي عنده الخريطة، يعني الا ما كانش عندك لا خريطة لا والو والله تتلف في البلاصة ما تعرف حتى منين تخرج. يعني جميع الجنسية ديال العالم كاين، ضروري الجنسية المغربية تكون حاضرة هنا. تبارك الله خويا شحال ديال ال touristes، فلوس كاع حنا كتدخل هنا اللي كيخلص 18 اورو اللي كيخلص 30 اورو على حساب 50 شنو انت باغي النهار اللي بغيت دوز فيه هنا. خوتي الصراحة ايطاليا فيها ما يدار، هي بنادم خاصو يدور، يعني ما يبقاش غير شابه الروتين ديال الخدمة، بنادم خاصو يكتشف بزاف الحوايج كاينين في ايطاليا بنادم كاع ما كيعرفهم. كيجيو لما ال touristes يعني يكون عندهم فهمتيني information على ديك البلايص اللي باغي يمشيو ليهم، كيجيو قاصدينهم نيشان. واحد الحاجة اللي لاحظتها خوتي ان ايطاليا كيعرفوا يسوقوا المآثر ديالهم اللي عندهم في البلاد ديالهم، ماشي فلوس كحلة كيدخلوها. شي باش فايتانا حنايا ايطاليا ولا كاع الدول السياحية، يعني عمرنا غنوصلوهم في السياح اللي كيدخلوا الدولة ديالهم. حنا الدولة عندنا ما كيديروش زعما، يعني كيجيبوا بنادم مشهور يجي شي بلاصة اللي ال touriste يقدر يعرف العالم كامل ويجي يقلب عليها. هادشي خاص الدولة ديالنا تخدم عليه الا بغات شوية تنافس الدول في المراتب الاولى في نسبه السياحة. هانتوما خوتي لا ماندرا ولا في الخيال والله حتى بزاف. عشان هنا كيجيو يعني قنوات هنا كيديروا زعما روبورتاج ديالهم على هاد البلاصة هادي. الله خوتي هاد البلاصة راه كبيرة بزاف، واو ترى ما كتقاداش، فيما مشيتي كتلقى ال touriste، البلاصة كاملة كتلقى بحال بحال شوف كاملة. ولكن راه واخا البلاصة قديمة كتلقى تبارك الله مبنية على الصح. هانتوما خوتي خوكم راه مسطح، هاد البلايص راه على كيدخلوا لي فلوس، يعني مخلص ال ticket ديال هاد البلايص وانا مخلص ال ticket عادي داخل معاهم. هانتوما الطابلو حتى خاصكم ما تنطحوا خوتي هنا ولا تنطحوا. المهم الخوت هنا غيسالي الفيديو، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. فيديو الجاي يلاه تهلاو.